العشرات من الناشطين والمواطنين من أطياف مختلفة تظاهروا في ساحة ثورة العشرين بالنجف مطالبين بتحسين الواقع الخدمي وتحقيق الإصلاح السياسي ومحاسبة الفاسدين، كما طالبوا الحكومة بالاستجابة الفعلية وليس الشكلية لمطالب المحتجين. تظاهراتنا مستمرة إن شاء الله إلى أن تتحقق كل حقوقنا وكل مطالبنا. هاي حكومة مو شرعية، هاي زورت صناديق، احترقت صناديق باقوها. الآن السلطة أمام امتحان، أما تستجيب لمطالب الشعب أو تستمر هذه التظاهرات. شرع الله ونص الدستور كل الشعب أحرار. بعض المتظاهرين قال إنه خرج للتضامن مع أهالي البصرة وهم يواجهون الأمراض والموت بسبب تلوث وملوحة المياه، مستغربين من التصدي المفرط بالقوة لتظاهرات واحتجاجات الأهالي هناك. جيت على مود أهل البصرة يموتون بالمياه العاسنة، ما أعتقد عراقي يقبل أنه الناس تشرب ماء تموت. واليوم متظاهرين البصرة يواجهون العيارات النارية والمفرقعات ويواجهون المياه الساخنة من قبل قوات مكافحة الشغب. رجال دين شاركوا في التظاهرة جددوا دعم المرجعية للتظاهر السلمي للمطالبة بالحقوق الأساسية التي أقرها الدستور. المرجعية منذ اللحظات الأولى هي تقف دائما مع المظلومين، هي تقف دائما مع الذين يطالبون بحقوقهم، ولكن بصورة حضارية، بصورة أن لا يعتدون على الدولة والمواقع الأخرى. هذا الشعب يموت بضيمه وبالخضرة تعيشون. ناشطون أرجعوا السبب وراء قلة أعداد المتظاهرين هذا الأسبوع إلى عطلة العيد، مؤكدين إصرارهم على التظاهر في كل الظروف، مطالبين بالإسراع بتشكيل حكومة وطنية بعيدة عن المحاصصة. الناس مشغولة بظرف العيد، لكن هذا ما يمنع أنه نأكد تظاهرنا واحتجاجنا ونأكد مطالبنا، واللي على رأسها تشكيل حكومة كفاءات وطنية خارج نهج المحاصصة. وهدد المتظاهرون بتصعيد احتجاجاتهم في حال عدم الاستجابة لمطالبهم. ورغم تراجع أعدادهم إلا أن المتظاهرين هنا يصرون على التظاهر لحين استجابة الدولة لمطالبهم وتنفيذ التعهدات التي أطلقتها لهم. راجي نصير، الحرة، النجف الأشرف.